هلا عمل وصل من هون على النص، جاب الشفط تبع على النص وجاب الشفط على النص، عمل لفه، بس اللفة ما هي اخرها مثل المثلث، هيك لفه صغيرة، اخر شيء من تحت في النص. يلا من فوق من فوق. يلا هلا بدك تلفي من هون هيك، تلفي من هون هيك، تلفي من هون هيك. يلا.